واحد السلام عليكم الاخوان. عارف راسي غبرت عليكم، ولكن هاد الفيديو خصو يدار حيت باغي نخرج داكشي اللي عندي. بزاف ديال الناس كتسول علاش ما وصلناش لذاك النجاح اللي كنبغيو. واش عمرك ريحتي انت مع راسك وسولتي راسك علاش ما وصلتش فين بغيت نكون؟ دائما كنفيقوا كل نهار نفس الروتين، نفس التفكير، نفس الاعذار، نفس البنادم اللي كنعاشرو، نقولوا الظروف، المشاكل، كذا كذا. واش بصح المشكل فيهم كاملين ولا فيك انت؟ الحقيقة اللي ما كنبغيوش هنا نسمعو اصلا، راه بعض المرات حنا اللي كنوقفوا في طريق راسنا. يعني غتجيك صعيبة، غتجيك غريبة انك تستوعبها، ولكن هذه هي الحقيقة. كنخافوا نجربوا شي حوايج جداد، كنخافوا نفشلوا، كنخافوا حتى ننجحوا، حيت النجاح كيتطلب انك تبدل وتبدل بزاف ديال الحوايج فيك، وتحيد داك الخوف وداك الكريز وداك المرض اللي فيه انت عايش، خصك تحيدو. كنبغيو دائما نتيجة كبيرة ولكن بخدمة قليله، كنحلموا بزاف ولكن ما كنديروش ديك الخطوة الصغيرة اللي كتبدل شحال من حاجة في حياتك. انا ماشي كنهضر من فراغ ولا كنحلم عليكم ولا طالق عليكم السماوي، لا، كنهضر من منطلق تجربه شخصية ومن الحوايج اللي كنعيشها كل نهار. كل تحدي كنديرو كنحاول انني نعطي فيه le maximum، رغم ان دوك اللي دايرين بيا ولا الناس اللي معاهم في نفس المسار ما باغينش داكشي اللي انا باغي نحقق، ولكن خاصك تبدل اولا من اجل راسك، ثم من اجل الناس اللي باغيين لك الخير. النجاح ماشي ضربة حظ، ماشي كما كنقولوا ضربة لصقات، لا، خصك تضرب عليها تماره باش توصل. النجاح هو داك التعب اللي ما كيبانش، النجاح هو داك الصبر اللي ما كيتشافش، النجاح هو داك الاصرار اللي كيبقى حتى كتكون صعب يطلع لك الدم وباغي تسالي هذا المرض كامل. الا بغيتي تبدل حياتك اخويا ولا اختي، بدل العقلية ديالك، حيد داك الصوت اللي كيقول لك ما نقدرش، عوضو جرب ونشوف ان شاء الله. راه ما كاين حتى واحد زاد ناجح، وما كاين حتى شي واحد وصل داكشي اللي باغي يوصل ليه بلا ما يحاول. على الاقل عطي راسك فرصة، على الاقل حاول تغير انت شي حاجة في الحياة ديالك، ما تبقاش تابع هي البشر والمحيط ديالك. حاول انك ت éviter le maximum بنادم الهرقاوي في التفكير ديالو، اللي ما عنده حتى شي طموح، اللي ما عنده حتى شي حاجة يحققها في حياته، هاد الهرقاوه حاول تبعد منه. ودائما شوف الناس اللي غادي يزيدوا بك القدام، والناس اللي دائما كت motiver ك، والناس دائما اللي كتعطي le maximum باش انك تزيد لقدام. وانا هاد المرة كنشكر الدراري كاملين اللي وقفوا معايا واللي واقفين معايا، اخويا عبد الجليل، سمير، سامي، حميد، كنشكر الدراري كاملين صراحة، بلا بيهم راه كنت غنحماق ديال بصح. ولكن الانسان دائما يدور به الناس زوينين، دائما ي motiver راسو، دائما يعطي le maximum، وراه ما غادي يكون غير الخير الاخوان. هذه خذوها قاعدة، ضرب تماره غادي توصل ان شاء الله. خليت لكم الراحة ان شاء الله.